ده يحيى، كل سنه وانت طيب. ايه ده يا ابو؟ 5 جنيه بس؟ بس؟ ايوه 5 جنيه بس. الحقي ابنك مستشفى ال 5 جنيه. قولي له 5 جنيه دي كانت بتيجي ازاي؟ وكانت بتعمل ايه زمان؟ قولي له فرحك انت تكلف قد ايه؟ اوعى اوعى جيل اخر زمن. هات هات وانا اقول لك بتتصرف ازاي. هات هات دي يا اخويا. هو انت كل حاجه ناطط فيها كده؟ ما تسكت بقى، جرى يا واد، ابدا باللي ربنا قسم لك بيه وخليك قنوع. يا ما انتوا مش عايشين في الدنيا، انتوا عايشين اعمل اكسوس. شوف يا اختي الواد. يا واد يا يحيى، يالا مالك فيه؟ تهبل يالا ولا ايه؟ بتزعل امك كده ليه؟ ابوك مديني 5 جنيه دي ينفع؟ تنفع اه، وتخش تبوس ايده ورجله وتحمد ربنا. حاضر، خد تعالى. اللي يطلب حاجه يطلبها بأدب. مظبوطين مظبوطين، يلا روح انت تعال. شبرا خش تبوس ايه؟ ايد. وايه؟ ورجله؟ اه ورجله. خش. إلهي يسعدك يا ادم يا ابني، يا رب يرزقك من وسع قادر يا كريم. يا رب. ربنا يخليك لينا يا امي، ده كله من خيركم. خليك لي يا حبيبي. ادم، هو انا يعني لازم اروح اقل ادبي على ابوك عشان تديني هديه؟ ماشي يا عم، ماشي يا ابو. فاكر يا ابو فاكر. يلا خمسايه اهي، يلا العب مع اصحابك. ها صوت. يلا تروح تبوس ايده ورجله ولا يفهم له كمان. يلا. ايه ده؟ 5 جنيه؟ انتوا مش عايشين في الدنيا ولا ايه؟ انتوا عايشين ايام الاكسور.